السلام عليكم. اليوم غنكمل لكم ال partie الثانية ديال البرجر ديالي. اول حاجة بديت بها الدجاج، الشرموله ديالو، درت القزبر ومعدنوس، شوية التحميره، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال بودره الثوم، شوية ديال الابزار وشوية ديال الريحان، عصيره خفيفة ديال الحامض، زيت العود والصوص حسب الذوق. من بعد درت فيها هذاك les steaks ديالي هكا، شرملتهم مزيان، غطستهم في الفرينه، من بعد في البيض، من بعد في la chapelure، عاد باش درتهم هنايا في هاد المقلاة الهوائيه، درتهم يطيبوا فيهم. الصراحة كتقرمشهم مزيان. درت فيهم degré 180 degrés لمدة 10 دقائق. الصراحة خرجتهم ليا هكا محمرين ومقرمشين في نفس الوقت كيف كتشوفوا معايا في الفيديو. من بعد دزت هكا الخبز ديال البرجر ديالي، كنت شاركت معكم من قبل، درت فيه ketchup mayonnaise، steak ديالي، فروماج، هنايا البصله ومطيشه من بعد ما حمرتهم، والخس. جربوا هاد البرجر الصحيين للفطور وبالصحه والراحه.